السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى الله سبحانه وتعالى يلقاكم هذا الفيديو احسن ما يكون وتلقاكم ليلة القدر. ما عرفناش اش من نهار، المهم تلقاكم هذا النهار في احسن ما يكون، تلقاكم الصلاة والعبادة والاستغفار، وربي يسمح لنا ويغفر لجميع الامة يا ربي. الله يدخل علينا العيد بخير وعلى خير. رمضان ما شاء الله يعني مشى العمر اللي غادي. الله يخطيكم عليا على تعليقاتكم الزوينة وعلى الحب ديالكم وعلى كل شيء. دابا غنوجد لكم التحضيرات ديال اللي اليوم ليلة 27. قلت ان شاء الله غنوجد معكم التحضيرات ديال اول فرحه في ليلة 27 مع البنوته اللي عطاني الله سبحانه وتعالى وعطاها لي في هذا الشهر مبارك، وعطاها لي في هذا الشهر ديال ليلة 27. اول فرحه غتدخل داري منها ميمتي، شحال ما تجمعتش معاها في ليلة 27. ولا هلي يخطي علينا العائلات ديالنا، ولا هلي يخطي علينا الوالدين، ولا هلي يخطي علينا الخوت، ولا هلي يخطي علينا اي واحد. الحمد لله. ويني الدار فاش تتعمر راه العائلة ما كايناش بحالها الصراحة. الله اكثرية الام ديالك، حيت علاش شحال من عام 17 عام تبارك الله ما دوزت معاها لا رمضان لا ليلة 27. والله الا الفرحة اليوم لا توصف المتبعين، ودرت ال courage وقفت على رجلي ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله الوالدة غتصاوب الزيفه عاد تجي عندكم. ايوا ان شاء الله نوجدوا التحضيرات ديالنا، عاد ان شاء الله غنمشي باش نخرج. واخا رغم خاصني ندير ال courage حيت فرحت الفرحة يا ربي تكملها عليا وتهدي ليا البنوته ديالي، وربي يحفظها ليا يا ربي، يحفظ لكم وليداتكم وربي ييسر لكم اموركم في هاد الليلة 27 عزيزه عند الله سبحانه وتعالى. داكشي اللي كاين المتبعين، ودرنا شوية ديال سكسو وغنشوفوا التحضيرات اللي غنوجد للبنوته ديالي ان شاء الله، باش الا ما كملتش معكم هذا الفيديو الثاني ان شاء الله غتشوفوا فيه البنوته باش نحنيو ليها وغتحني ليها الام ديالي ان شاء الله يا ربي. والله الفرحة لا توصف. وان شاء الله غنخرج باش نمشي نجيب الحلوة لبنتي، غنمشي برجليا خوتي. والله فرحت الفرحة زعما ما شاء الله عند la bonne pâte اكيد، حيت بزاف الناس يعني وجدوا لك الحلوة بلا ما يتعذب حتى واحد. والله اللي غيجي يجي عندي مرحبا به، ويني ما يجيب لا حلوة لا حتى حاجة، حيت la bonne pâte اللي مكلفة بالسبوع ديالي ان شاء الله، وغتكلف بالتحضيرات ديال الحلوة كلشي اللي طيح لكم في البال يا اغلى المتبعين، حيت قالت لك هي غتفرح بيا. هذا محبوح غير يلا حبي. واش كي دايما داسن من الجوجه ديال تفرقت ان شاء الله، يعني ادي تسلمت ان شاء الله يا ربي. يلا سير وليد باش يشوفوا. هنا حطينا الطابله وليد، داكشي اللي قسم الله غير الكيسان والتمر وداكشي. المهم قبلوا علينا على هاد الفيديوهات، راه la vidéo عفوي، حيت نتوما عارفين الوالدة ما عارفاش الحكم التصوير وداكشي ما عارفاش. والطبله هي هذه المتبعين، شفتوا وجدنا هنا يا كاين الجوجات غير الحنة يميك الحنة تازولت هاتي السواكه الضروري اللي التسويق وداري اللي الورد، ها هو العكر الفاسي، الحنة درنا المزهر، كلشي ربي ييسر الجميع. وهنا درنا شوية د الفاكهة، ها نتوما تتشوفوا الفاكهة جابها السي ابراهيم، ما نقولش لكم راه فرحان بالبنوته ديالو. الصراحة حنا فرحنا حيت اول ليلة 27 غتدخل علينا بالصحة والسلامة وبالبنت اللي عطاني الله سبحانه وتعالى. الصراحة راه هذه تتبقى معجزه عند الله سبحانه وتعالى، حيت ديما ما كنتش زعما عالمه ولا غنزيد نولد ولا سبحان الله. او تفقيت فاطمة فاسن الكلمة ازول تما. ايوا تما. شوفوا المتبعين العزاز ديالي، المهم ما قداش تهضر الوالدة حيت عيانه هاد الايامات الصراحة. الله هي فاش تشرب الدواء ديال الاعصاب وداكشي تتصبح ناعسه. ودابا خليوها حتى مورا الفطور ان شاء الله الا فطرات بخير وعلى خير، واكيد تهضر معكم. دابا انتم تتشوفوا وحدكم. المهم يتمادي ستما تزرم كلشي ان شاء الله، رايلي la vidéo ان شاء الله. شكو اول ليلة 27 تفرخت لا داري يتيج ربي يحفظ يا ربي يحفظها وانت ونون. راه داس نسكريمي كالعادة، راه داس نكريمي كالحنه نا علاش لا، راه تنشارك زيت ما تنحش كنت كنا تيتقام العائلة الثانية. باش تزرم ان شاء الله العادات، راه تزرم الحلة الجديدة ان شاء الله السعديه ديال ليس يحسن ربي يا مرسيس. ايوا تفقت فاطمة تيغسل جوج ثلاث ساوي شكون مريت شوية الصراحة تيغينا فاون نرسح الفيديو كدا اللي حتى مريض صافي علاش منيح ما كاين علاش باش نصور كدا نطاير. ايوا يعفو ربي في الجميع. المهم الطابله غير كذا تكا راستنا غير كان ان شاء الله. هادي تزرام غير الفاكهه، غير نسكر كيسيميك الحرمل دوزاريف، يعني الشبه والحرمل. هذا الحنة بلدي مدقوق على اليد اللي غنخلط، يعني راه يخلط هي سوامان هي من نسكرس غيكا شكون تفرخ تمزي سرد السين كان دغيا نمسحست نقلني ميكل البخور نحن ان شاء الله. ايوا صافي حتينا ربي راه نفتو انزر تقدرتي يبرين مانيت لك نسكري ميكي يبرين تسكرت اللطيفة تفرخت لي داري لأن. ايوا كانت كا يسرا سرس نتساو 3 الماء نيتاس. بارك العواشر. اللي جاك لينك لاباس صح. يا حتى ورت فضريم. هو يصير صح. تمريض والله. تابعها. تمريض ما يتمد يستمع. يلا نفتو انزرت تقدرتي يبرين مانيت لكم. يلا ان شاء الله. يلا الوالدة كانت دوس الكوزينة اما غسل داك كسوس نرتاوت المتابعين راه كيحتفظ اما كيحتفظ كسواتي عاد دارات لي دوكايز ان شاء الله. المهم الفيديوهات ان شاء الله راه يلقاو وين التحضيرات وين نغسل ليلة 27 صباح ان شاء الله. عاد نسرساو la vidéo الحنة حتينا ربي غير رديتو نكمل. نشكر السلفوق حدو واحد الحلوة ان شاء الله. دار ولتمتنا حناديه، يعني la bonne pâte معروفه، احسن حلوة باش ندخل الحلاوة على بنتي ان شاء الله، وحيت ماشي سهلة اول ليلة 27 ان شاء الله زوينه. هانتوما اليوم درنا داك الشيء بسيط وخفيف. ها هو l'avocat هنايا، هنا اللبن كما قلت لكم. دابا درنا هنايا العواصر، ها هما دارتهم لطيفة وامينه. صافي هنايا غيقليو شوية د الحوت، يعني اللي ما بغاش السكسو ياكل شوية د الحوت. هنا سكسو هانتوما تتشوفوا هنايا القصريه ديالنا وجدناها. صافي هذا درناه ديال الزرع ضروري، انا الزرع ضروري تندير شوية السي ابراهيم، والوالدة ما تتبغيش الصراحة واخا هو اللي صحي، وني هي قالت لك لا، درت ليها الخاطر ديالها، درنا ليها سكسو ديالها. وهنا درنا المتبعين ديالنا شوية د البيتزا، يعني لطيفة اختي داكشي اللي قدرت عليه دارتو، الله يسهل عليها. ها نتوما يا البيتزا تير الوالد اللي ما تياكلش سكسو، ودارت الحرشه. ايوا هذا هو الفطور ديالنا. الصراحة الله الفطور بسيط. ان شاء الله غيكون الفيديو الثاني اللي تابع هذا غيكون زوين وغيكون مميز، غيكون يعني الليلة 27 بالحله الجديدة مع سعديه شانيل هي وبنتها ان شاء الله، وغيعجبكم. نتمنى تبعوا الفيديوهات كاملين تندير معكم يا اغلى المتابعين ديالي. صافي سكسو تنحطو قصريه ونشاركها معكم ان شاء الله. المهم المتبعين العزاز ديالي، هانتوما دابا تشوفوا اختكم سعديه شانيل مع البنوته ديالي. ايوا هادشي اللي عطا الله اخوتي، والله العظيم الله يهدي ما خلق، راه بنادم ما غيدي والو في هاد الدنيا. سعدات كفاها على الخير، الصراحة ربي كبير سبحانه وتعالى. جا لطيفة شنو بغيتي اليوم؟ كاع ما هضرات لطيفة اختي حيت تحصلات في الكوزينة بوحدها، حيت فاطمة اختي مشات، ايوا بوحدها حصلت. السلام متتبعين السعديه اختي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد العواشر؟ مبروك عواشركم بالصحة والسلامة يا ربي. ايوا نحبكم بخير وعلى خير، ونتمناو يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ان شاء الله يا ربي. ايوا ودعوا مع السعديه اختي بالشفاء العاجل. ان شاء الله يا ربي. وانت ومع الامة الاسلامية كاملة بالشفاء. اللي مريض الله يشافيه، واللي بغى يتفك الله يفكو على خير يا ربي. ودعوتكم مع اختي تيجي في هاد الظرف مسكينه تفك بخير وعلى خير، والله يفك اي وحده غتفك في هاد الشهر، واي محرومة تحرمت من الذرية صالحه الله يرزقها يا ربي ويعطيها على قد نيتها ويفرحها سيدي ربي. وهادشي اللي كاين المتبعين ديالي. دابا جيت حيت خاصني نوقف شوية ونجلس شوية. ايوا غدا ان شاء الله الصباح عندي الطبيب، خصني نمشي نشوف الطبيب نشوفوا الفتحة فين وصلات. ايوا الصراحة والله الا فرحت هاد الليلة 27، الفرحة لا توصف، الفرحة مع ميمتك و17 عام يعني ما دوزتيش الليلة 27 مع والديك مع هذا، واليوم بغات سكسو. ها هي سكي انا جاية معاك ان شاء الله. اليوم بغات سكسو، كنت قلت زعما ندير غنختلف، قالت لي بغيتها بنتي سكسو، وحنا ضروري خصنا نمشيو على الخاطر ديال الوالدين، وحق الله العظيم اللي عنده والديه يتهلا فيهم، والله يهدي الجميع اخوتي. والله راه شوف اصحاب الفتنة ما الله يهديكم، وبنادم اللي تيهضر على بيت النعاس ما بيت النعاس، انا شوف الا دخلوا الدراري عندي لبيت النعاس دخلوا عندي خوتي، لا الحسان لا خويا ياسين، والله العظيم راه انا ما عندكم ما تديو من الفتنة عندي، راه الله سبحانه وتعالى غيخلصك قريبا عاجلا. وفي هذه الليلة 27 تنزكو في الله سبحانه وتعالى ياخذ الحق في اي واحد اللي ضرب في اعراضي وضرب في نفاسي. بغيت الله سبحانه وتعالى ياخذ الحق قريبا عاجلا. الا كان الحق عند الله راه غناخذو، الا كان عند القانون راه غناخذو باذن الله. والله خوتي حيت بزاف بنادم مريض وبنادم طغى، والله يهدي ما خلق. تديروا الفتنة بين الناس، لا هذا ما ذكر هذا، هذا ما ذكر هذا. شوف حنا حتى واحد الحمد لله ما تنقولوش ليه مثلا علاش ما ذكرت إيه، راه غير ساعة لله، اما كلشي عزيز علينا. حنا الحمد لله ال groupe المحبوبة ما عمر غيتفرق، وما عمر غيجي شي واحد اللي غيدخل بيناتنا. اللي ما عنده عقل، اللي تيسمع الناس راه غيتبع ديما الناس. اما حنا الحمد لله اللي دازت علينا صافي stop. حنا الانسان يتقي الله ويقابل وليداتو. والله الا راه الله يهديكم، الله يهديكم، والله الا راه تغيتو بزاف. واني الله قريب غياخذ الحق. الله سبحانه وتعالى اي واحد ضرب في نفاسي، اي واحد ضرب في اعراضي راه عمر غنسمح ليه حتى اليوم القيامة. انا تنقول سمحت للجميع، سمحت للجميع اللي يشوف مني شي واحد شي كلمة ماشي هي هذيك، شي واحد. حيت علاش ما بنادم اللي قاسك وباقي تيزيد يقيسك، هذاك راه خصو ضروري اخوتي، ضروري خاصو ياخذ الجزاء ديالو الصراحة. حيت علاش بزاف هذا ما عرفناهش واش ما عرفناش شنو هذا الشيء. والله الا الفتنة كثيرة. الله يطفي هذا الغضب في هذه الليلة 27، الله يطفي الغضب، الله يطفي الغضب، والله يهديكم. سعدي راه والله ما مسوقه، حيت سعدي ربي عطاها واحد النعمة عند الله سبحانه وتعالى باش تبدل العقلية ديالها، باش تديها في البنوته ديالها. راه ربي عطاني المعجزة، حمدتك ربي وشكرتك. راه شوف فين الانسان ينوض يقول العيب، يقول كلمة طيبة، راه واخا يكون عدوك انسان يدعي معاك. والحمد لله المتابعين ديالنا تيدعيو معايا، تيحبوني، تيموتوا عليا، وشكروا الوالدة ديالي، شكروا خواتاتي، ولا هلا يحرم شي واحد من عائلته. وحتى الا كان شي حاجة مثلا كاع تكون اي حاجة تكون بين العائلات ولا هذا، يقول يطلب الله يسمح ليه ويغفر ليه، حيت العائلة ما تتعوضش، العائلة لا تعوض. اكثر يا خواتاتك، يا خواتاتك والام ديالك، حيت الام ما تتعوضش. نهار تمشي الام راه كلشي تيتشرد والله العظيم اخوتي. الى الله يهدي ما خلق. وان شاء الله يا ربي كلشي اللي تتهضروا ليا على السمية، ها المتتبعين خصكم تمشيو على الحق. راه تناولتها، انا تعذبت عليها. ايوا دابا الا بغيتو اسيل خاصكم تقولوا السي ابراهيم ياخذ ليا شي cadeau صحيح ما صحيح الله سبحانه وتعالى. وربي كبير الحمد لله. دعوتكم مع اختكم سعديه شانيل، والله يهدي ما خلق. وان شاء الله تسناو الفيديو الثاني اللي غيتبع هذا، زوين بزاف بزاف بزاف. هو نيت راه ديال هذا النهار ديال ليلة 27، غير هو غنقسم لكم، غندير لكم هذا وغنزيد نحط لكم الاخر، حيت الاخر غيكون بالحله الجديدة مع البنوته ديال اختكم سعديه شانيل. ولا هلي يخطيكم عليا، والله ربي يسهل عليكم وربي ينور طريقكم وربي يحفظكم يا ربي يا الحبيب. وهذا الشيء اللي غنقول لكم دابا، وليد غيمشي يشد لكم القصريه فاش تتسقى ان شاء الله يا ربي الحبيب. تنبوسكم وتنحمق عليكم والله العظيم من طنجه حتى الكويره، وتحياتي الجزائر، خوا خوا ما بيناتنا العداوة، التوانسة، الدول العربية، فيما كنتو فيما كنتو فيما كنتو راه تنحمق عليكم. شكرا لكم. ايوز نونايت مديستما داروا لكم سعديه شانيل، كنت تيري بارا بارا التبعه من الفيديو ديش كان ان شاء الله اللي حراتي لي الحلاوة ان شاء الله تيرا تفوق راه تسخرح ريحتي لنا ربي يا مرسيس. ايوا نتوما المتابعين كتشوفوا معنا، شوفوا السكسو دخلتكم لطيفة كي جا واش جا زوين. الصراحة بقيت بوحدي هنايا في هاد الكوزينة، بقيت تالفه. كانت معايا فاطمة اختي، كانت معاوناني الصراحة. ايوا نتمنى يعجبكم هاد السكسو، ايوا ويلقاكم هاد الفيديو في احسن الاحوال والصحة جيدة، وعواشركم مبروكه بالصحة والسلامة وطول العمر. يا والله اكبر على الحق، الله يتقبل منا ومنكم. هانتوما المتبعين تبارك الله ما شاء الله. هاد الحادقه تعطلوا اليوم. امينه تعطلتي، لطيفة تعطلتي، ها على من غات المتابعين كلشي هو هذا. يلا زيد طلبيهم طلبيهم. امينه، علاش تعطلتوا؟ كتعرفوا رمضان. علاش تعطلتي يا امينه؟ والله ما عرفت حبيبتي. مسكينه، سيري اختي، الله يسهل عليك، صافي، الله يجعل البركه. شوفي، يلا لا لطيفه، شتي حصلتي، كانت فاطمة نفعاتك. معاوناني صافي. الله الا كانت نفعاتك. التحية ديالي. واش يا فاطمة اختي الطباخه ماهره، فينك؟ ايوا يلا ان شاء الله، يلا باش نديو القصعه السكسو ديالنا. داكشي اللي كاين. انا ما غناكل الصراحة غير جوج معالق، راه ما غناكلش انايا سكسو. تبعين، انا شديت القرار نهائي، انا اسيل ما بغيتهاش، غير بلا ما تهاجموني المتبعين. الا بغاها انا بشرط غيشري ليا، ماشي الشرط، لا الشرط لا عندي، غيشري شي حاجة غالية المتبعين، صافي. اما يشري شي gourmette تكون نيت gourmette، اما تكون شي عصر الصابون. عاوتاني شي كربه ديال الفريز. ايوا لا، حيت راه بنتي تعذبت 9 شهور اخويا، دابا واخا عاوتاني راه ماشي غيهاجموني. مشكل، اتفقنا على شي سميه، نتنازل انا، نتفقوا على شي سميه زوينه، الله. ليلة 27. يعني من بقى لنا واحد يومين ولا 3 ايام ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده، ووليداتكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كنظن كلشي مسافر من هذه المناسبة ديال العيد الفطر، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح والتيسير في حياتكم ان شاء الله. ايوا دابا شنو غتشري؟ واش دابا هذا هو الفطور؟ دابا هذا هو الفطور، وعلى مزينات ان شاء الله ندير لك شي مفاجاة اول ان شاء الله. فرحه، شوف. اول فرحه ربي عطاها لك في الليلة 27. ان شاء الله، شوف، ربي بغى ليا بنيته، ها. العنقود الاخير من الاسرة ديالنا ايوا شتي. الصغيره. ودرنا ليها غنحنيو وان شاء ليها، الله إن غادي شاء ندير لك الله. شي مفاجاه، ما نقولكش انا دابا، ان شاء الله انت المتبعين ندير لكم مفاجاة ان شاء الله. ياه. مراحل. صافي، نخلي وسيل ولا شنو؟ شفت ما عجبكش، المهم انا نتفق انا وياك على شي سميت، انت نرضيك شي شويه. ايوا صافي، ان شاء الله. ما نبغيش نكون اناني ولكن لا لا. نتفقوا على شي سميه ان شاء الله. لا، زوينة اسيل، ويني ما عرفت، ما سبحان الله العظيم، انا عجبتني نور. لا صافي، الفيديو الجاي ان شاء الله يكون المتبعين عطيناهم السمية. ياك؟ صافي المتبعين، عطيونا حتى نتوما السميات، المهم نور زوينه، شي سميه تكون قريبه لينا حنا نور. غير شي سميه تكون بسيطه، سهلة وزوينه. في النطق. النعمة زوينه، ويني ما جاتش معاها هي، ما عرفتش والله ما عرفت، انا وحلت. يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله يكون خير. المتبعين اللي راه ديما معاك. المهم تسناو la vidéo اللي جاي ان شاء الله، غتكون غنخرج برجليا ان شاء الله، وغنمشي نجيب الحلوة لبنتي، وغنزيد نعمرها الطابله، وغنجيب لكم البنت بالحله الجديده، وغتحني ليها امي ان شاء الله، حيت امي دابا مازال ما فطراتش على حساب الدواء وهذا. الله يحسن العوان، الله يشافي الجميع الامة يا ربي. وتسناو غيعجبكم الفيديو الثاني، غيعجبكم كثر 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 ان شاء الله. يلا نزيدوا دابا باش نفطروا ان شاء الله، يلا. تحياتي لكم، مع السلامه. صافي المتبعين العزاز ديالنا، الطبلة المتواضعه، الطبلة خفيفة ظريفة الصراحه، حيت علاش؟ امي بغات سكسو، ما انا بغيت ندير دجاج محمر، بغيت ندير القطبان، واني مازال ان شاء الله حتى الغدا ان شاء الله ونديروا شي طابله زوينه. ها انتم ان شاء الله يا ربي، شوفوا امي مسكينه شحال الدواء حطات حداها، الله يحسن العوان، والله الا وقالت لك مازال كثير ان شاء الله. هو سمعتوا السي ابراهيم في يعني بودنيكم. شكرا لكم هنايا، وشكرا، الله يحفظ لكم ربي وليداتكم. والله الفرحة كبيرة مع ميمتي ومع بنتي، راه البنت شي حاجه، واخا عندكم ولادكم واني البنت لا دايرة واحد البلاصه، سبحان الله، الله يحفظها والله يحجبها يا ربي الحبيب. يلا هنا غنقول لكم تهلاو في راسكم.